الماعز شوفوا في المياه. لازم نحمل الماعز في الشاحنة العملاقة يا حمودي. يلا حمودي، يلا ساعد الماعز، يلا جو، يلا اسرع ان شاء الله. شوفوا حمودي حمل معاه. لا لا هنا علولي، علولي ايش معك علولي؟ شوف علولي عنده ماعز هنا، الحصان عند علولي، وحمودي اخذ عنده الخروف ما شاء الله، والبقرة حمودي عنده. شوفوا يلا حمودي ورينا ايش عندك حمودي. يلا نشوف عند حمودي ايش. يا سلام عنده البقرة العملاقة. شوفوا علولي ايش هذا؟ اوه شوفوا الحصان، شوف الحصان، شوف الحصان هورس. شوف ما شاء الله. شوفوا حمودي اليوم عنده تنظيف سيارات. شوفوا شوفوا السيارات الشاحنة الكبيرة وسخانة تراب. شوف والكبير ما شاء الله. شوفوا حمودي يعبي الشاحنة الكبيرة مويه. علولي شوف، لا يا علولي. يلا نشوف يا حمودي، يلا اكمل اكمل حمودي، يلا جو. باقي هنا شوف في كثير هنا سيارات. شوف يلا علولي، فينك يا علولي؟ فين سيارتك يا علولي؟ جيب سيارة الشرطة، جيب سيارة الشرطة، جيب سيارة الشرطة. فين الويوي؟ اوه شوف الويوي هنا. تغسل هذه سيارة الويوي. شوف يلا شوف علولي، حطي خليها في الأرض يا علولي، علولي خليها في الأرض. شوف اوه علولي السبب طيح السيارة. شوفوا علولي المشاغل. هي نشوف حمودي، وين حمودي؟ ما شاء الله. يلا نشوف. ايوه علولي جلس علولي. شوف شوف عندنا الشاحنة الجديدة هذه. شوفوا أكبر شاحنة في العالم. شوفوا هنا شاحنة حمودي. شوف مرة وسخانة تراب. علولي وين الشاحنة يا علولي حقك؟ وينها؟ وهذه الشاحنة الأخرى. شوفوا علولي شوف يهتم بالشاحنات الكبيرة. يا سلام يا حمودي ما شاء الله. شوفوا حمودي. اوه نو نو نو. اوه ما شاء الله العمل يستمر. شوف مغسلة سيارات شاحنات. شوفوا عند حمودي وعلولي، اللي عنده سيارة يبغى يغسل السيارة والشاحنة العملاقة يجي عند حمودي وعلولي مغسلة مجانا. شوفوا شوفوا القلاب هذا كيف صار نظيف ما شاء الله. شوفوا نظيف يا سلام. وهذا القلاب الآخر شوفوا. اوه باقي هذا وسخان يا حمودي، باقي وسخان هذا جيبه. يلا علولي. حمودي ايش تسوي عندك يا حمودي؟ اوه شوفوا حمودي، حمودي طلع الوسخ. يا علولي تعال شوف التراب هنا، مرة تراب، فيه كثير تراب. شوف يا سلام يا علولي. شوف ما شاء الله. شوف الشاحنة العملاقة. شوف لحظة لحظة حمودي وعلولي في مشكلة هنا. لحظة يلا علولي، يلا أسرع. أيوه جو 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 أسرع جو. حمودي انطلق راح حمودي. اوه حمودي سرق الشاحنة العملاقة يا علولي. شوفوا علولي حمودي لمين هذه السيارة الحلوة ما شاء الله. شوف القلاب كيف ما شاء الله. شوف القلاب كيف يا علولي. شوف شوف يا علولي أحلى قلاب في العالم. شوف لا يا علولي، علولي ليش يا علولي؟ أكبر مشاغب العلولي. اوه علولي أكبر مشاغب. حمودي ممكن تغسل لي هذه الشاحنة العملاقة؟ شوف القلاب العملاق. يلا شوف يا سلام. شوفوا حمودي الآن. يلا حمودي ارفع. يا سلام ما شاء الله. شكرا حمودي شكرا. وينك يا علولي؟ علولي تعالي علولي. شوف وينك يا علولي؟ لا لا علولي شوف. اوه علولي لا يا علولي ستوب.
يلا علولي هذا ها. اوه قلاب حمود العملاق الشاحنة قلبت. شوف ليش يا حمودي قلبت الشاحنة. شوف ستوب اوه لا ستوب علولي. ستوب يا حمودي. ستوب حمودي. نو اوه شوفوا اكبر مشاغبين علولي وحمودي. ستوب يا حمودي. ستوب يا علولي. ستوب.